ابدا عندي. لا لا، هي كانت واقفة وين؟ وين بيتك؟ وين بيتك؟ بيتي الخيمة البيضاء. بعيد؟ لا لا، خيمة البيضاء هون. الدواعش يجون بينات القرى كمان، يجوا يهاجموا. يعني هاي انتوا هلا حصرا اللي مشان حمايتكم في بهالطرف رفاق بتعرفوا، في هون رفاق، في هون رفاق. اذا بيجوا انا احنا نكون قدام، مو انتم. مشان هيك بس بيخلص الحمله راح ترجعوا على بيوتكم. ايش يعني مسافة قسمناهم. ايوه قسمناهم اربعة يروحون يجيبون اغراضك كلها الجديد. تمام؟ سيارتين بس. تمام. هلا الله يوفقكم، الله ينصركم ان شاء الله. والله بالنسبة للأمور تمام كويسة، قوات سوريا الديمقراطية ما قصرت معنا، والله يعطيهم العافية إن شاء الله. ومعونات وأكل، ويعني صحيح الأمور شوي للساحة ضيقة، بس يعني ماشي الحال، شوي شوي عم يحسنون الأمور، وعم إن شاء الله بكرة يقطعوا العالم اللي بده يروح على مكان يقطعونا على أهلنا إن شاء الله. وما قصروا، الله يعطيهم العافية، ومن أحسن يعني عاملونا معاملة جيدة جدا، وعاملونا معاملة كويسة. كم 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 كم.